انت ماشي راجل. انت ماشي راجل. بالك دابا انا ماشي راجل. وانت خونت. بلي راه مربيني الذهب الذهب، ولكن الذهب مشى وخلاني ما عندي ما ندير. ما طريحنا الخشي اللي كان على وجهك. ودابا انا وصلنا للعيب وتخشي لي على وجهي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله اكبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدن يبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. صدق الله العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الوالدة اليوم جيت نزورك امي، جيت نزورك، جيت نشوفك الوالدة، توحشتك بزاف والله، توحشتك بزاف، توحشتك الوالدة لدرجة الوالدة وليت كندخل للدار كنتفكرك، كنمشي نتريني كنتفكرك، كنبي ناكل كنتفكرك، كنبي نصور شي فيديو كنتفكرك، كنشوف شي دري غادي مع امو في الزنقة كنتفكرك. كنتي احسن ام وتبقي احسن ام امي. وإذا في راسك دابا راه شي stop، هي شي stop، دابا وليت كنطلع في ال qualité، ما بقاش مازال عندي التزعزيع. انا عرفت بلي راه تقدري تشوفيني من السماء ولا مشي بلاصة اللي شريتها. والوالدة في راسك دابا باش كنوض عادي في الشارع تيوقفني من هنا تيقول لي رضوان تنتفرج فيك، المحتوى ديالك زوين بزاف، كيتفرجوا فيك مالين الدار، وشحال ما عاد كيصيفط لي ميساجات في الانستغرام. والله الوالدة لا تنفرح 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 الوالدة، وما كرهتكش تكوني معايا في هذيك الفرحة، ولكن حاسس بك انت كتفرحي وتشوفيني نمشي بلاصة انا ما عرفتش، ولكن حاسس بك، حاسس بك اميتي والله الا حاسس بك. كنبغيك اميتي كنبغيك، الله يرحمك في هذا النهار اميتي، الله يرحمك. to cry as you fade away. As you fade away. العالم. اجمل ام وغتبقاي اجمل ام. كنبغيك الوالدة، كنبغيك. انا كنوعدك ان شاء الله امي، انا نحاول نجي عندك ان شاء الله الرحمن الرحيم، كلنا جماعي ان شاء الله. الله يلا في راسك امي، الله يعاونك. السلام عليكم اخويا، بخير؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ الله يكبر بك الحبيب. امين اخويا. كيف دابا؟ كاين في القهوة؟ باش كاين؟ علاش بيدو معايا؟ فاش؟ بدي دابا انا راه خدام، ما عنديش العباد. الله خدام على واحد الفيديو، الله يحفظك. اصبر، خليها حتى الغدا كاع. صافي الله يسخر. نلقاك تما بلا ما نبقى ندوخ عاوتاني. فين غنلقاك؟ فين؟ كنعرف ديك البلاصة. يلا شوف دابا غنجمع ال PC، غنمشي للدار، غنبدل حوايجي ونجي عندك. يلا سلام، الله يسخر. الله. الله يحفظك. مزيان. الله يلا بخير. الله يلا عامل زوالات. الله الحمد لله. الله جديد. الله يجزاك خويا. مزيان والدولة البلادية هو هذا. الله يلا بخير الحمد لله. الله يلا بخير. كاين معاه خويا الراس شاعل الدولة البلادية. خويا نقول لك كيفاش درت معاه شي كارو؟ لا لا خويا ما كنتش. كيفاش لا؟ ما كنتش. لا كيفاش لا؟ علاش تعاود عندك مشاكل؟ ومن بعد لا ما بغيتش. تهضر معاه كاع. ما بغيتش. تهضر معاه كيفاش ما بغيتش؟ وهي ما بغيتش اصاحبي. تهضر معاه دابا. واش عيطت لي باش نقول لك؟ عيطت لك واش من نيتك دابا كدويني؟ انا صاحبي اسمع خطغوط عيطت لك باش اخويا تسلم فهمتي؟ على مخار. انا ما عنديش الهم، انا الحمد لله. عندك هموم ماشي هم. ومالك انت شنو مشاريك؟ دابا انت جايب انت هذاك تطلع عليه. دابا تغوت انت. دابا راه خويا انت صاحبي شتا. خوك انا صاحبي داد الحبس هذا ديال. بيني كان خير اصاحبي. اش من خير دابا؟ اش من خير؟ دابا انت تشد هذا؟ لا واه ما شادوش. علاش؟ ما بغيتش. قالب عندك هذا اخويا كيفاش؟ اش اصاحبي دابا اش غينفعني دابا هذا الكارو كاع لك ميدو؟ قلت لكم يا خويا ما عرفت فين اخويا. فين غنطلع فين؟ سنعلم ما صيفط لي عندك هموم. ومن بعد انا عندي هموم ومن بعد. انا راه داير لك الحساب ولد بلادي. ودير الحساب ديرو لراسك اصاحبي. يا دابا انت كتحل لك المشاكل بهادو. وليت دابا تدفع كبير. ماشي كندفع كبير، وليت كنقول لك الواقع. دابا انت اسمعني، واش عيطتي لي باش نهضر معاك كارو؟ عيطت عليك باش ندوي معاك ومن نهضر معاك كارو من هاد نسالي مزيان. اش من هنا؟ ما تعاود لي اخويا، عندي هموم. ومن بعد الا كاع عندي هموم. دابا تندوي معاك انت ولا تبدا تغوت ولا تبدا تطلع في يدك، تضرب كارو وتريح. وما بغيتش كارو. واش كتصحابيك تطرجي ديال كارو؟ المسير خويا غيرها مزيانه. ما مغيرهاش. شو هاك اللي تشعل شو؟ ومن بعد اديها شو تعلمها. ومن بعد شتي كي تشعل ومن بعد شي حاجة تنقول لك. ومن بعد اداك. ومن بعد هضر معايا دابا هاد النطره. ربي دابا انت راجل بالرب، دابا انت عايش معايا لحظه، واش انت راجل؟ دابا انت تضرب الكارو. لا وما ضرب. كتهضر بزاف. انت ماشي راجل. كيفاش ماشي؟ انت ماشي راجل. بالك دابا انا ماشي راجل. وانت خو انت صاحبي محكم فيك اصيقار صاحبي. والواز هذا ماشي ديال. واش متي بالرجال؟ الله يشمتي بالرجال، اقسم لك بالرب محكم فيك اصاحبي هذا. ابي من نيتك محكم فيك هذا. دابا دوي معايا شو محكم فيك كارو صاحبي. ابي شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ دابا دير لنا الشوا قدام بلان. واش الشوا راه دايرها لراسك اصاحبي، الشوا دايرها لراسك، اقسم بالله لا دايرها لراسك. دابا طريحنا نخشي لك هذا على وجهك. ودابا انا وصلنا للعيب وتخشي لي على وجهي. شتي دابا ماشي راه غير سير. ما مغيرهاش. هاد الحبس هذا، هاد الحبس كنديرو لمو بحال هكا. هذا راه اش غيدير لك؟ هاد الشيء اش غيدير لك؟ شنو غيدير لك؟ نهار عندك هذا ولد بلادي. دابا كنهضر معاك، دابا هضر معايا راجل، دابا هضر معايا راجل. دابا انت اسمع ليا، دابا اسمع لي يرحم لك امك، ما اسمع ليا. اسمع ليا مزيان مزيان. هذا كارو ياك كتكميه، شنو كيزيدك؟ كنسي بها اخويا. مزيان كينسيك. عندها اخويا مشاكل، عندها اش مشاكل عندك؟ الله يعلم. اشنو هما المشاكل؟ وراه كاع عندنا مشاكل اصاحبي. بغيت نهضر معاك بلا نشوف فينا صاحبي هذا شوية. مشاكل اصاحبي اكثر من مشاكل. اش هو كيعطينا بنادم؟ كيجيب لي العشاء، كيجيب لي الفطور، ما كيعطيني بنادم والو. راسي تقولها لهم، فهمتي؟ دوك الفلوغات دير داك الشيء سير قولها لهم. وي اخويا كنديرو ان شاء الله غنوصلوا، ودابا تشوف كلشي على عينيك. ولكن شوف ولد بلادي، ولكن هذاك الكارو راه كثرتي على راسك اخويا. راه كارو راه شريته ب 50 ريال ولد بلاد. problème هذا اخويا، عندي مشاكل مع الضو، تنجي تنسي مع راسي. صونيت لك خويا انت وحبيبي، تنعاود لك داك الشيء كون تتعاود ليا انت. راه خويا ما نخبي عليك والو، يعني داك الكارو اخويا تشوف مني وجه خور ما عمرك شتي. دابا انا ما تلقش لك انا هاد الكارو. دابا راه شوف مني واحد الوجه ما عمرك شتيها ولد بلادي. دابا ريح ايوب، ريح اصاحبي، ريح ريح. دابا رجعوا دراري صغار، ريح ريح اصاحبي، ريح ريح. دوي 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 شنو؟ صوني ليا ومخلي خدمتي ومخلي العالم وجي عندك باش تقول لي ما مساليش بين ضرب كارو بين زيد بحال عندي شلا ميد. دابا تلقى داك كارو، ديك motivation اللي تبدا تجيب لي انا، داكشي ما خدامش ليك في هاد البلاد هادي. دابا قول لي غنسولك، واش انت من دوك الناس اللي كيتبعوا الشوهه ولا من دوك الناس اللي كيتبعوا الخير؟ انا اخو من دوك الناس اللي تيتبعوا الخير. ايوا الا كتبعوا الخير هادشي ما خدامش ليك. ماشي ما خدامش. دابا خصك تفهمني دابا ولد بلادي، دابا انا هذا تنسي به انا. كتنسي به؟ اش كتنسي به؟ نسي به الهم اخو، عنديش لا مشاكل. نبقى نعاود لك في الهضرة، عنديش لا مشاكل، عندي مشاكل بزاف ولد بلادي، وتنجي انا تنكونسونطرا في هاد القند هذيك، وما كنديش خويا ما غاديش نصوني لك. واخا مزيان، انا نعطيك الحل ديال هادشي. شنو هو الحل؟ والله ما كرهت نحيدو اخويا. حيدو. والله ما كرهت نحيدو، ولكن شي طريق احسن من هادو معاك انا اخويا. ساهله. شناهي؟ تدوز معايا واحد النهار. دوز مع خويا نهارين ماشي انا. يلاه شنو بان لك؟ نهار تا ودي كاينه شي طريق احسن من هادي. انا خويا تنعيشها في السطح، طلع عندكم داركم كتريني، فهمتي؟ دري زويون دري نقيقي، حتى حنا راه دراري زوينين، ولكن خرجت علينا هاد البلية هادي. واخا انت عايش في السطح، حتى حنا غنمشيو نعيشو في السطح. تعرف مالي نواض بحال هكاك اخويا، عايشين حنا في السطح حاشا. حتى حنا غنعيشو في السطح وفي طواليت مشاركة مزيانه. مزيانه. اوا تفرج دابا نصوني للدري. من غتصوني؟ اريح اريح. وفينا خاينيه لبس عليك ماشي مزيان. اقول لي محتاجك فواحد l'affaire. لا ماشي شي حاجة اصاحبي. بغيتي داك البيت اللي في السطح عندكم ياك خاوي ياك؟ اشوف محتاج ليه غدا بين ندوز واحد النهار انا واحد الدري، ماشي مشكل ياك؟ شكون دا ودي دري اصاحبي على حسابي، البيت على حسابي. صافي مشات نعول عليك. صافي الله يسخر، سير على الله، الله يسر امرك ود الحبيب، الله يحفظك. الله يسر على الله ود اخاي، الله يحفظك ربي يسمح لينا بزاف، الله يسهل عليك. صافي هذا هو المشكل اللي عندك، ها هو حلينا. تمشي تدوز معايا نهار؟ نمشي مع خويا ندوز معاه نهار. هاد الكارو هذا كيف ما قلت لك يا خويا راه ضرب عليه مزيانه. ضرب عليه مزيان. نضرب عليه مزيان ونزيدو عليه. انت شوف انا دابا ولد بلادي غنمشي نتحرك، غنقضي شي بلانات تاع البريك، غنمشي اخويا نتحرك حتى العشاء ان شاء الله، ندوز عندك لديك البيت. ياك صافي الدرك تما ربي تما صافي بلادي. شوف انا نصيفط لك localisation في واتساب. صافي لا سير. جي عندي. صافي. ترى ليا في راسك. لا سير. وكون راجل لا. ضروري. لا اله الا الله محمد رسول الله. استغفر. خويا رضوان جينا خويا.